برشا استنكار. حتى الملاعبيه يا خويا، كيف نشوفها يضرب الكره بالبوكس ما نقش اصلا. كيف الترجي ما فيهاش leader، ما فيهاش ناس تضرب، ما فيهاش ناس تحب الترجي. حتى الملاعبيه الموجودين ما يحبوش الترجي، خاطر كان يجي يحب الترجي راهو يغير على الترجي في وقتها. انت تشوف حارس المرمى يضرب الكره بالبوكس خارج من تحت الجزاء وما تنقش. تشوف الحكم يزفر لك، الفار يلغي لك وما تنقش، ما تعملش polémique، ما تضغطش على الحكم، ما تعمل حتى شيء. مش معقول لهنا. الاصل انك لازمك تناقش، تلعب في بطوله تونس، تلعب فرق صغار في الرابطة الثالثة وفي الهواة ونتفرج عليهم يناقشوا في الحكم ويتعاركوا ويعمل كل شيء. انت هذا كل discipline، انت معناها لا تفك ولا تلعب ولا عندك روح ولا عندك حتى شيء، وتزيد من فوق لا تناقش الحكم ولا تتظلم ولا تعمل شيء. برشا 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 بصراحة، برشا بصراحة لهنا والله معناها غريبة، شيء ما يحبس المخ. نعرف اكيد متفهم احساسك وشعورك والنغره نتاعك على الترجي وعلى كره القدم التونسية. عندك حق حمزة، صحيح. يعطيك الصحة على المعطيات هذه الكل. بمجرد.